بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة، كيفكم؟ شو أخباركم؟ فيديو اليوم حيكون عن غسيل السيارة هون بأمريكا. في نوعين من الغسيل، في نوع أنت بتغسل السيارة بإيدك، وفي نوع بمكنات. اليوم حفرجيكم غسيل السيارة اللي أنت بتغسلها بإيدك. طيب، مغسل سيارات يكون في مكنة برا تحط فيها رباع، في منن $2، في منن $1.75، في $1.50. بيعطوك 3 دقايق 4 دقايق، وإذا بدك بعد وقت بتصير بتسقط الرباع، تاخذ هي رباع. فحفرجيكم هلا بس تصل لهناك، حفرجيكم كيف بتشتغل هاي المغسل. بتطلع لك صابون، بتطلع لك دواء للدواليب، بتطلع لك واكس اللي هو اللي بلمع الدهان، محل ما بدك بتحطها. هلا بس اصل هناك بفرجيكم عن شو عم بحكي، وان شاء الله بيعجبكم الفيديو. خليكم معنا. هون هالبلد الشغل اللي ما حبيت انا فيها وين بدك تروح، بدك يعني حيلا شي بدك تروح مثلا تتبضع، بدك تسوق لك اقل شي ربع ساعة 3 ساعة مثلا. بدك تروح على شغلك، في ناس بتسوق ساعة، ساعة ونص. يعني ساعة، ساعة ونص هاي مثلا بس روحة، ساعة، ساعة ونص رجعة. فهون المسافات السواقة كتير هون بهالبلد هاي. يعني مثلا لأقول، لأنه المنطقة اللي ساكن فيها كلها أمريكان، فمثلا إذا أنا بدي أروح أجيب أكل عربي بدي أسوق نص ساعة لحتى أنزل على منطقة اسمها ديربون، ببيعوا فيها الخبز العربي، ببيعوا فيها الشغلات العربية، مثلا اللبنة، اللبن. هدول ما بتلاقين عند المحلات الأمريكان. في بعض منن صار يجيبوا خبز على العربي، بس الخبز العربي. والله ينعس صدق، في منن بيجيبوا حمص هيك بعلب صغيرة، بس كمان هدول اللي بدك تروح لعندك بدك تسوق ربع ساعة. يعني ما في زي عندنا بالبلاد دكاني تنزل من البناية تنزل على الدكان دغري دقيقتين جايب غرضك. فأغلبية العالم هون بهالبلد لما تروح بدها تتبضع لأسبوع. يعني مش كل يوم بروح الواحد سوق نص ساعة روح ونص ساعة رجع، كل مرة بتتخبز. يعني مثلا أنا لما أنزل على هاي منطقة ديربون، شي يوم بعمل لكم فيديو عنها إن شاء الله، بجيب لي 3-4 ربطات خبز. فلحتى مش كل ما أنا بدي أطرق مشوار على ديربون، أو مثلا بدي أجيب لنقول لبني، بجيب 2-3 ليكفوني مثلا الأسبوع 10 أيام. ومثل ما تقال كله هيك بيساوي هون، غير العالم اللي ساكنة بديربون. كمان في منهم يعني غير اللي بيكونوا ساكنين جنب الستور، مثلا ورا الستور طلعتوا كل مثلا 2-3 ماشي. بس في ناس كمان ساكنين بديربون بسوقوا 10 دقايق ربع ساعة ليصلوا لمحل العربي، لأنه ديربون منطقة كبيرة. يعني مش شرط اللي ساكن بديربون يكون تحت بيته جنب بيته دكان محل ولا سوبر ماركت. غير اللي بيكون مثلا ساكن وراهن او جنبهن، هذا بيمشي ماشي. مش البقايا بدهم
في منهن 10 دقايق ربع ساعة. يعني في عندي واحد صاحبي بسوق ربع ساعة ليصل على محلات العرب، محل ما هو ساكن لمحلات العربية. حتى لو محل ما أنا ساكن، المحلات العادية اللي بتبيع مثلا الخضرة والفواكه والشغلات مش عربية، بس ضل يضطر الأمر تروح تشتري من عندنا أغراض، هدول كمان بسوق ربع ساعة لعندن لحتى أصل لعندن. يعني كل شي هون مسافات طويلة. هاي الشغلة اللي ما حبيتها بالبلد. يعني هسه من بيت لمغسل السيارة ربع ساعة. يلا شي بدك تسويه هون فيه سواقة وفيه مسافات. هاي الشغلة اللي ما حبيتها. مش زي عنا مثلا بالبلاد كل شي قريب، دغري بتصل مثلا دقيقتين ثلاثة اللي انت وصلت على المحل اللي بدك اياه. انا الفيديو ما كبسته من ساعة ما طلعت من البيت، كبسته من بعد يعني ما سوقنا شي 7-8 دقايق عشان ما اطوله للفيديو، لانه بدي اكبسه من ساعة ما اطلع من البيت لاصل للمغسل بتاكل له 15 دقيقة. 15 دقيقة روح 15 دقيقة رجع. هاي اقرب مغسل يعني على البيت اللي انا ساكنه. ان شاء الله صوت المكيف ما يكون مأثر على الفيديو. انا حاطه على الواطي على الاخير لحتى ما يطلعش صوته. ان شاء الله ما يكون مأثر على الصوت، صوت المروحة. هاي المنطقة هون اسمها رومولوس بولاية ميشيغان. وصلنا على مغسل السيارات. هاي انت بتغسل بايدك هون.
افرجيكم هون. هاي هون، هاي المكنة بتحط فيها دولار تعطيك كورز. هاي هون تحط الدولار هون، نزل لك الكورز من هون. خليني افرجيك كيف. ايه كل حال حقوا علي يا جماعة، طلعش معي في دولار كلها عشرينات طلع معي. بس ان شاء بس اللي هي هون بتحط دولار هون، تسحبه تعطيك 4 كورز. هاي هون إذا بدك الطاوة اللي هي شقفة تنشف فيها. هاي هون إذا بدك للتابلو أو للفرش تمسح فيها كمان. وهاي هون هاي ريحة للسيارة كمان كلها بتحط فيها كوررز هون وبيطلعوا. خلينا نفرجيكوا هلا كيف بتشتغل. هي عندك مثلا هاي لللاح، عندك هاي الصابون، هاي اللي بدك الواكس اللي هي اللي بتلمع شو اسمه البويا. الشغلات الثانية للدواليب او هاي مش مبينة مشطوبة. هلا بفرجيك كيف تشتغل. بعرف خميتها انا دائما بخلي معي رباع بالسيارة للتشينج، خليني افرجيك كيف هاي بتشتغل. حط كورز هون، هي بتاخذ 1.5. 1 3 4 5 هاي 6 حطها على الطابور. إذا بدها بعد حط لها بعد. على المي العادية.
شفتوا $1.50 بستنى السيارة، وإذا بدك بعد وقت تعطيها كمان رباع. طول ما انت عم تعطيها رباع طول ما تعطيك وقت اكثر. لما صار تعمل تي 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 تعطيك 30 ثانية، تقول لك انه بدك تزيد وقت بتحط لها وقت. ان شاء الله يا جماعة تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو، وبنشوفكم ان شاء الله بفيديو ثاني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.